بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ شمس الضحى. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد. غادي نقترح عليكم وصفة ديال الطوست. احنا عارفين الطوست انا غنديرو بالقمح كامل، يعني بالنخالة ماشي بالفورس. الطوست ديال القمح راه كيكون شويه غالي على ديال الفورس. نقدروا نفطروا به، نديروا الكوتي في العشيه. ها الفرomاج اللي انا راه صوبت معكم، راه غتلقاوني دايره فيديو ديال الفرomاج كونفيتير، يعني ما نقولش لكم كيجي غزال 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 بزاف. نبداو على بركه الله. المقادير: عندي 300 غرام ديال ديك القمح اللي بالنخاله ديالو، 300 غرام بالضبط، على حساب المول. عندك مول كبير غادي تزيدي 100 غرام باش يجيك شويه كبير بزاف. انا عندي المول صغير. عندي 100 غرام ديال دقيق الفورس، عندي معلقه صغيره الخميره، معلقه صغيره الملحه، وعندي معلقه ديال السكر سنيده، وعندي معلقه ديال الخميره ديال الخبز تكون مملوءه، وغنديروا معلقه تاني مملوءه ديال الزبده، وعندي 200، عندي 300 مليلتر ديال الحليب يكون دافي، ما يكونش سخون وما يكونش بارد. هادو هما المقادير ديالنا ديال الطوست. نبداو على بركه الله. نجيب العجانه ديالي، ندير فيها الخليط ديالي ديال الطحين، وغادي ندير نص الكميه ديال الدقيق. تنجمع العجينه، ما غاديش ندير الزبده دابا، ما نديروش الزبده دابا تتجمع لينا العجينه. ملي غادي نشوف العجينه تجمعات، عاد غادي ندير الزبده معلقه مملوءه جيدا ديال الزبده، وتكون الزبده عفوا بحراره الغرفه، ما تكونش بارده، تكون جايه دايبه ولا ذوبيها بحال بحال. وغادي تعجني الطوست ديالك. وها هي النتيجه ديالي. درت الحليب كامل 300 مليلتر ديال الحليب اللي زدت ليا العجينه، خصها تكون مرخوفه، يعني كتلصق لك في يديك. غادي نحيدها من العجانه ديالي، وغادي نحطها فوق سطح العمل ديالي، ونبقى ندي فيها ونجيب فيها ندلكها واحد الدقيقه حتى لجوج دقائق. وغادي نجيب الجبانيه ديالي اللي غادي نخمرها فيه، وغنجيب البلاستيك الغذائي وغادي نغطيها، نحكم عليها مزيان باش ما يدخلش ليها الهواء باش تخمر لينا. خليتها 3 دقائق حتى 4 دقائق. ها هي كتشوفوها ما شاء الله خمرات. خاصني نحيد ليها داك الهواء ونعاود نخمرها مره ثانيه. هذا هو السر ديال الطوست باش كيصدق لينا. المره الثانيه باش خمرات، ها هي كتشوفوا فيها قدامكم خمرات ليا المره الثانيه. هاني كنحيد ليها الهواء، نعاود ثاني نرجع على الجبانيه وندير ليها الغطاء ديالها ونخليها تخمر. ها هي المره الثالثه، يعني نخمر الطوست ديالي 3 المرات. نخمرو نعاودو نخمرو نعاودو نخمرو نعاودو 3 المرات. دابا عاد غنحطو على سطح العمل ديالي. غادي ندير شويه الدقيق، غير قرصه ديال الدقيق، ما تكثرش الدقيق باش ما يوليش لينا يابس، وتجمعيه على شكل مربع. تبعي معايا الخطوات، وان شاء الله اول ما غادي ديريه غادي يصدق معاك وينجح معاك وغيولي معتمد عندك. وتبقاي كاع نهائيا تشري الطوست من السوبر مارشيات. كنستعن بالدقيق، كان ضروري تستعني بالدقيق، ولكن ما تكثريش الدقيق، غير مسيحه، غير مسيحه باش ما يلصقش لك على سطح العمل هكا. ونبدا نجيب المدلك ديالي ونبدا نسرح في العجينه باش يعطيني مربع مستطيل في نفس الوقت، لان بغيتو انا مستطيل على حساب المول عندنا طويل. ملي كنبغيو الطوست كنديروا المول هكا طويل. انا عندي هذا المول هذا صغير ماشي كبير بزاف. غادي نبقى خدامه نسرح في العجين ديالي، نبقى مستمره هكا. انت كتشوفي معايا نقاد بيديا وبالمدلك، يعني نخدم بيديا ونخدم بالمدلك في نفس الوقت باش يعطيني المستطيل ديال المول. غادي نجيب المول ديالي هكا مستطيل، ندهنو بالزبده ونفرش ليه القاعد ديال الطهي في القاع ديالو. وها انت كتشوفي كيفاش كنتني نلوي ونورك بيديا باش ما يدخلش ليه الهواء لداخل، ونلوي ونورك بيديا نقاد صافي يعطيني الشكل رول. انت كتشوفي ونثقف العجينه من التحت مزيان، ونقلبو ونقادو مزيان تيعطيني على الشكل ديال الرول. ونجيب المول ديالي مدهون بالزبده ونفرش عليه القاعد ونديرو في المول. نبدا نضغط عليه بالاصابع ديالي، ضروري تضغطي يهبط باش من يخمر يطلع. نجيب بلاستيك، اي بلاستيك عندك، ماشي بالضروره بلاستيك غذائي، نغطيه بالبلاستيك. والفوطه ديالي ديال المطبخ تكون نقيه ونخليه يخمر. ها هو كتشوفوا فيه ما شاء الله ما شاء الله خمر
شوفوا تاني نضاعف الحجم ديالو. غادي نجيب واحد الزلافه صغيره ندير فيها واحد 2 مغارف ديال الحليب ونبدا ندهن في الوجه ديال الطوست ديالي، ندهنو مزيان بالحليب. صافي ملي نسالو الدهن ديالنا ديال الحليب ندخلو الفران على 180 درجه ديال الضو مده 45 دقيقه فاش غادي يطيب لينا. اللي عنده فران د الغاز راه كل وحده عارفه الفران ديالها، راه كيجي رائع رائع رائع، لذيذ بزاف وساهل ودغيا يتصاوب. ان شاء الله ملي غادي يطيب غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. بسم الله، هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديال الطوست. انا خليته بات ليله عاد قطعته، عفوا ما وريتوش لكم مني كان باقي ما مقطعش، دابا قطعته. شوفي ما شاء الله رافقت مع الفرماج والزيتون والكونفيتير، قهوه وحليب اتاي اللي حبيتي. كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله طبقي هذه الوصفه كلها، وكنتمنى ان شاء الله تشاركوا هذا الفيديو مع اصحابكم والمعارف ديالكم، وما تبخليش عليا بالاشتراك باش يوصلك الجديد ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.